كان الخبر ده يعني ممكن يكون مستفز شوية لبعض من الناس، بس على أي حال الناس كلها في العالم بقالها كام يوم بتتكلم على الموضوع ده. كلنا عارفين كريستيانو رونالدو، كريستيانو CR7. CR7 هو وصديقته جورجينا رودريجيز. المهتمين بكريستيانو رونالدو وريال مدريد عارفينها، والمهتمين بجورجينا رودريجيز اكيد عارفينها، لان هي برضو من الناس اللي عندها فولورز بالملايين يعني على السوشيال ميديا. عندهم قط اسمه بيبي. بيبي ده نوعه ايه؟ قط فرعوني اللي هو اسمه سفنكس، يعني اللي هو القط اللي بجلد ده على طول من غير شعر، بيبقى ودانه بني. ايوه زي ما حضراتكم شايفين في الصوره. الاستاذ بيبي حفظه الله اتعرض لحادثة عربية، خبطته عربية وهو يعني خرج من البيت يجري كده في منطقة تورين اللي قاعدين فيها عشان كريستيانو بيلعب في اليوفنتوس. خرج خبطته عربية، واضح ان حالته يعني كانت صعبة. فجورجينا قالت له يا كريستيانو الحق بيبي خبطته عربية. قال لها ايه ده خبطته عربية ازاي؟ طب يلا بينا على الدكتور. قالت له لا، لازم يسافر بره، ما يتعالجش هنا ابدا، بيبي ده زي ابني. وراحت طالعة بسرعة، ما ركبتش العربيه بقى، لا ركبت الطياره الخاصه بتاعتهم. فخدت بيبي وطلعت على الطياره الخاصه، ومنها على طول من ايطاليا في تورين الى اسبانيا لمستشفى خاصه بالحيوانات عشان يتعالج. والحمد لله بيبي بقى زي الفل وخرج من المستشفى الشهر ده. الحادثه دي كانت في يناير، وخرج وبقى زي الفل، وكريستيانو مبسوط وجورجينا مبسوطه. وبيبي ده كده يعني عايز اقول لحضراتكم ان ثمن القط من الفصيله دي بيصل تقريبا ل 2600 جنيه استرليني. هوات الارقام بقى اضربوا 2600 جنيه استرليني في 20 عشان تحوله بالمصري. بس على اي حال كريستيانو وجورجينا انبسطوا، وبيبي خف وعاشوا في تبات ونبات وخلفوا ايه؟ صبيان وبنات معروفه. مظبوط. طيب خلينا نكمل مع نوادر الكلاب. وحصلت واقعه كمان ظريفه جدا في مباراه من مباريات الدوري السويسري بين فريق زيورخ وسيون، ده بعد ما تسبب كلب في انه يوقف المباراه. اتضح ان الكلب اسمه كوكي وهو كلب الخاص برئيس نادي زيورخ. ووقفت المباراه فعلا لدقائق لحد ما حاولوا ان هم يخرجوا الكلب بره الملعب زي ما احنا شايفين مع حضراتكم. والله الكلب جميل، شكله حلو قوي. قمر. جميل. الناس اللي عايز يشارك شاف كوره حقه يلعب برضه. صح، حق الكبير يتدلع. تمام. من الأخبار اللطيفة جدا، وقد إيه بنقول دايما الفن غذاء للروح. دي مش كلمة بسيطة، لا دي كلمة حقيقية فعلا. الفن غذاء للروح، وقد إيه كنا بنقول كتير، وكان في ناس يعني ما بتصدقش أو بتتريق على فكرة إن ممكن يكون في علاج بالموسيقى على الأقل عشان يهدي الأعصاب. في تونس في طبيب تونسي مش بعيد عننا يعني جنبنا تونس، اسمه محمد السيالة، بيشتغل في مستشفى هادي شاكر في مدينة صفاقس التونسية. لفت الأنظار على السوشيال ميديا زي ما حضراتكم شايفين بعد ما قعد يلعب قدام أوض المرضى على الكمانجة عشان ينشر البهجة في نفوس مرضى كورونا مستشفى العزل. الطبيب ده بدأ التجربة لأنه يمشي في يوم الفالنتاين أو يوم عيد الحب داخل أقسام المستشفى وهو شايل الكمانجة، ويدخل الغرف اللي فيها المرضى ويعزف لهم الموسيقى. يعني استغل عيد الحب. الناس اللي بتقول ما نحتفلش بعيد الحب، أي حاجة تخلي الناس قريبة من بعض وتنبسط نستفيد منها. عيد حب بقى، عيد شم النسيم، رمضان، عيد الأضحى، عيد الفطر، الصيام الكبير، صيام العذراء، عيد القيامة، راس السنة. كل دي أعياد تبسطنا، سواء أعياد دينية أو أعياد اجتماعية. كمان الفن غذاء للروح وبيفيد. فكل التحية للدكتور محمد السيالة، وكل التحية لأهل تونس دائما. طيب خلينا نروح بقى لحدوته تانية لطيفة جدا برضو من مرة مصر، واخدة مساحة انتشار كبيرة على السوشيال ميديا. القصة هي عبارة عن فيديوهات من فندق بسيط في مدينة نيروبي الكينية. كل مؤهلات الفندق ان هو جاب زرافتين
وحطهم في الفندق عشان يدخلوا البهجه والسعاده على النزلاء. والمفاجاه الاكبر في الحدوته بقى ان الفندق بقى واحد من اهم المزارات السياحيه في افريقيا كلها، مش في كينيا بس. اكلتي الزرافه قبل كده يا جمانه؟ كتير. طب كنت بتاكليها بايديكي ولا كان بيحط لك الجزر على راسك؟ لا هاتولها ازاي يعني، ولا هي بتنزل؟ لا هي بتنزل، ما انا عارفه ان هي بتنزل بس يعني كنت صغيره برضو يحطوا لك الجزره فوق دماغك. وجربتي الاساس احط الجزره كده؟ كلنا عندنا الصوره دي تقريبا، ثلاث ارباع المصريين. انت واقف في جنينه الحيوانات قدام القفص بتاع الزرافه وحاطين لك الجزره مثلا فوق دماغك كده، وهي تنزل تلحس كل شعرك وكل راسك، بس انت تمام، انت بتتصور مع الزرافه يعني. الزرافه من اكتر الحيوانات اللي بحبها.